Salam alaikum, bienvenue dans ma chaîne Al-Matbakh. Donc aujourd'hui, حبيت نبدلو شوية le sujet. Donc حبيت نهضركم على la manière كيفاش تقريو ولادكم في البيت. Donc je vais adresser le message à toutes les femmes اللي راهم في الدار. Donc la méthode, la meilleure méthode باش تقري ولادها في البيت كيفاش تسويفيهم سورتو في لا بيريود هذه تاع لي زيكزامان. حبيت ندير لا فيديو هذه صافي لونطون مي لا غالب نكتبش ربي مي اني جامي ترو طار. دونك توجور راني في الكوزينه ديالي دونك باسكو ميم هنا لي نقري لا ماجوريتي تاع ولادي هنايا باسكو او ميم طون جو ترافاي دون لا كوزين انا نطيب ولا اي او ميم طون جو لو سوي هنايا ديريكتومون. في مون اكسبيريونس اللي على بالكم اللي عنده واحد زوج ما على بالوش لو بروميير اكسيتيرا ما على بالوش كيفاش يقري ولادو ولا غير كوم انايا سي مون تروازيام انفون الله يبارك. حبيت نبارطاجي لا ميثود لا بلو فاسيل حتى وين وصلت يعني لهذه حبيت نبارطاجيها معكم. وحبيت تاني نعاون الامهات هذوك اللي يشكيو ولادهم ما يقراوش سورتو في لا بيريود هذه تاع لي زيكزامان ما على بالهمش كيفاش يديروا لي كور سي شير غاليين. لو بروغرام ما يرحمش جو فو دير لو بروغرام اللي ترو ريش الي تري ريش لو بروغرام هذا. دونك اللي ما يتباش والله ما يقرا سي با لو ميم بروغرام كنا ديجا ايتي حنايا اللي جزنا فيه. البروغرام تاعنا الي تي مويان قريت ولا ما قريتش ولا فهمت شويه في ليكول تو بو ريبوندر مي هذا نو هذا تقرا هناك مليح في الدار مليح ويا ربي تجيب لا نوت الي بيان عنده دي زافونتاج وعنده لي زانكونفينيون. انايا حبيت نبارطاجي لا فيديو هذه معاكم دونك بور فو بارلي دو ما في اللي راهي تقرا السنه الثانيه. دونك هذوك تاع البريمير كيفاش ندير موالفه ندير مع ولادي. دونك على بالكم لا بروميير دي شوز مع لا رونتري سكولير تشوفي ولا البروغرام تبدل ولا لا. دونك تروحي لا ليبريري اللي قدام دارك تشوفي معاهم تهضري مع هذاك تاع هذوك اللي يخدموا هناك في لا ليبريري تقولي لهم اسكو كاين دي غيد ولا تاع جو في با بوبليسيتي جو كوني ميم با لي بيرسون هادي مي انايا جو ريغارد اللي نلقاه في هذاك ولا غير نشكرو. دونك سي دي غيد كو جوتيليز اي سون بيان. C'est par rapport au nouveau programme تاع السنه الثانيه. دونك لا بروميير دي شوز نشوف لي ليفر تاع بنتي اللي تعطيهم في ليكول ومن بعد نروح هذيك لا ليبريري نشوف دونك نقولو بارابور او نوفو بروغرام. دونك عطاني هادو قريتهم. دونك قريتهم جي ريغاردي جي سويفي. دونك الحمد لله بنتي جو دي بابا لي لا ميور مي الي موين. انا توجور نقول لكم بلي يفو اتر شويه بالعقل مع ولادكم باسكو سي لي موين سي لي جون لي تقرا موين كي ريوسيس لي بروميي هادوك ناف يدمي ناف كتر ابري يعياو باسكو جي ليكسبيريونس افيك مون فيس il était comme ça après قال لي عييت مليت باسكو ولفتك نجيب لك 20 و19 سي بور سا راكي تريكلامي تو طون كونت il m'a dit la phrase هذه ولا بقات لي في راسي. دونك قال لي لو بروميير اي لي مويان كي يجيب لك 11 و10 تقول ديري عرس انايا كي نجيب لك 20 كيما نجيب لك 20 تو طون ماشي مليحه. دونك لا فراز هذه elle m'a marqué. c'est pour ça avec ma fille la troisième je suis avec elle moyen juste quel moyen هكذاك 750 6,5 8 هكذاك سي بون باسكو لو بروغرام قلت لكم il est riche. حنايا ولادنا ils sont pas élevés de cette manière خاطر هذاك لازم يكون هذاك الطفل مثقف الى فريكونتي دي كراج تاع الله ماشي كيما تاعنا يروحوا يرقدوهم على 11 يرقدوهم لابريميدي ما يحفظوش. دونك انتر بارونتيز اون ليسا سور كوتي ومن بعد نهضروا عليه. دونك قلت لكم لا ميثود ديالي كيفاش ندير. على بالي لا فيديو تاعي طول باسكو انا نهضر بزاف نحب نهضر. j'aime partager toute mon expérience معكم ولا غير جمري بيان انايا تاني كي كنت جون واحد يهضرني يفهمني هكذايا مي معليش on s'est rattrapé avec le temps. جيست كان باش نقول لكم اون بيتيت استوار. كاين وحده مرا تقري في ولادها دونك في 4 في الكوزينه افون كو جو كومونسا تقري في ولادها في الكوزينه
دونك هي طيب هما يقراو لا سي اون استوار فيريديك ما جبتهاش من راسي. دونك ان جور حاولت بدا ولادها يقراو قدامها، كان وليدها هذاك تاع البام يعيق بالبام. دونك حبيت نقول لكم برك حتى اللي ما قراش يقدر يتبع ولادو باش il suffit que d'avoir les idées. داكور حبيت نحكي لكم ليستوار هذه باش تفهموا يعني اللغز نتاعها. دونك كانت تقري في ولادها ومن بعد كانت تشد لهم الكايي كيما موالفين حنايا تشد لهم تاع الكايي. دونك كانت طيب ولادها فوق لاطابل وهي طيب فوق البوطاجي قدام لا كويزينيير. ومن بعد بدات تشد لوليدها. ومن بعد هذاك الكبير قالها يما لا جي بون سي تيرميني يعيق بالبو بور فو دير بلي كومون الا سويفي سون فيس وهي ما قراتش عمرها ما قرات. دونك انا با اوزي دير ا سون فيس سي زونفون بليك ما قراتش حشمت باسكو ما حبتش هما تاني ils vont suivre l'exemple de sa mère باسكو حنايا على بالك لي بارون لازم يكونوا ان موديل بروميير موديل لا سويف. دونك حشمت باش تقول لهم بليك ما قريتش. دونك كيفاش قالها يما سي بون خلصت. قالت له كيفاش خلصت هذا؟ قال له سي بون خلصت التربيه الاسلاميه. قالت له جيب الكاين نشوف نشد لك. دونك انا بخي الكاي تاعها وهي طيب. دونك شدت هاولا وبدا يقرا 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 يقرا. ومن بعد راح عندها باش يشوف لا دات تاع لو كور هذاك. كي راح يشوف لا دات تاع الكور هذاك الى تروفي بلي الكاي تاعو شداتو يما هكذا ا لونفير. بعد دارلها اون رومارك قالها يما حبيت نقول لك حاجه بيان سور كونت ils étaient seuls. قالت له وي. قالت له وعلاش شديتي الكاي ا لونفير؟ ومن بعد بكات يماه. قالت له لا غير تا كبير على بالي تفهم. لا سي اون استوار كيما فريمون ما بليسي. قالت له مين تعرف بالمراه هذيك وراء رجل عظيم امراه عظيمه. قالت له والله العظيم. قالت له حشمت باش نقول لكم بليك ما قريتش. قالت له قال لك كيفاش يمالا كي كنت سنه اولى سنه ثانيه سنه تبعي توجور فيا كيفاش؟ قالت له على بالك نقول كيفاش كي تبدا تحفظ نشد لك الكاين كي تبدا تمقمق جو با اون كابيل اون دي تمقمقت فوالا. كي تبدا تمقمق وتبوجي بزاف على بالي بلي ما حفظتش مليح. وكي تكون بيان قراها لي ديريكت على بالي حفظت مليح. سي لو سول سي لا سول ارم اللي عندي باش ندافع فيها. قالها ما تقوليليش بلي كيما ما قريتي. قالت له لا ما قريت والله ما دخلنا كنت نسكن في الجبل دونك ما عندناش با لي مويان باش نقرا. دونك قالت له حشمت باش نقول لك بلي ما قريتش. دونك جي با فولي تاخذوني كوم اكزامبل سينو ما تبعوش لقرايتكم. سي بور سا جي غاردي السكري. دونك انايا تعرف بالمراه هذيك تبعت ولادها وراحوا لونيفرسيتي خاطر كي ديري لا باز ولادك في البريمير ومن بعد سي بون في السوان من بعد يكملوا وحدهم. دونك يلفو توجور دوني لا باز. ما تقولوش لهذاك لولادكم لا قريت نتايا ليك ماشي ليا انا خلاص راني كبيره. نو جو فوا مي كوليغ ولا مي كوبين يهضروا هكذا. ما جو بارل با كوم سا. ولا قرا للدار خاطر اللي قرا شباب الاسم نتاعو شباب يعطيك كيف القدر الشرف à toute la famille. Donc c'est pour ça que je donne vraiment القرايه une très grande importance. Donc directement ندخل بالك جي trop parlé المقدمه تاعي مي حبيت passer le message pour les femmes مي ماشي قاريين ça veut dire c'est pas la fin du monde. Il faut avoir برك les bonnes astuces. دونك كيما قلت لكم كيما انايا دوكا بنتي راهي تقرا في السنه الثانيه. دونك قلت لكم توجور نجيب هادو لي كيد تروحوا لي كيد هادوك تاع جميع المواد هنايا اللغه العربيه الرياضيه التربيه الاسلاميه التربيه العلميه والتربيه المدنيه. دونك كاين هنايا لي سوليسيون هنايا كاين لي سوجي هنايا كاين لي سوليسيون هاوليك الحلول. هنايا نلقاو الحلول. دونك شاك سوجي هاوليك التمرين الاول التمرين الثاني اكسيتيرا نلقى الحلول هنايا. بيان سور افون نبدا
نعطي في هذا في الكيد هذا لازم يكون هذا لو سوجي مطابق للدرس. نحل قبل الكايي على بالكم نتبع كاع القرايه تاعهم كيما لا ماتيير هذه جو فوا الكايي تاع واش التربيه الاسلاميه والتربيه المدنيه. كيفاش ندير انايا مع بنتي؟ لا بروميير دي شوز نقول لها حفظي لي كاع هذا قبل ما نوصلوا لو غيد هذا سي اون ديرنيير، هادو سي اون ديرنيير. نبدا معاها نقول لها حفظي لي هذا، تحفظ لي هذا يمكن نقولها ولا سي با حفظتي تقول لي سي با. باش نقول لكم برك اون اوتر استيس، نقعد توجور مع ولادي قدامهم، ماشي نقول لهم روحوا تقراو بعد انا نروح ندخل كوزينه ولا نروح نشوف لا تيلي. نو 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 سا سباس با كوم سا. تكوني قدامها هكذاك باش تعطيها لونفي باش ما تضيعش الوقت. كي نقول لها تحفظي لي اون 10 مينوت سا فدير تحفظي لي اون 10 مينوت ماشي دون اون دومي اور، باسكو انا ما عنديش الوقت بزاف خدامه جي با بوكو طون باش تبع تعطي لا فالور الوقت نتاعها. الي اوبليجي تحفظ في المومون هذيك. بيان سور il faut être ferme avec ses enfants, c'est pas ta copine mais c'est ton enfant. تعيطي شويه être ferme شويه باش تسمعك وتقدرك دير لو جوناج. دونك جو في انسيستي انايا على لي تروك هادو لي تيتر هادو اون فير، لي سو تيتر هادو اون فير. باغ اكزومبل هنايا من واجبي طلب العلم، دونك سي على بالي بلي لو سوجي هنايا طلب فضل عظيم منزله كبيره. دونك تحفظوا كاع هذا بيان. الصور والاحاديث توجور نقولها روحي شوفي الليفر، نجيب الكتاب نتاعها نحلو نروح للدرس نشوف الايه كيفاش كتبوها ولا الصوره هذاك ولا الحديث هذاك، باسكو جينيرالمون الحديث مع الصوره نخاف ندير لي فوت باسكو سي با لا ميم شوز، ماشي كيما التعريف ولا كاينين بتي تيرور معليش. مي هنايا نخاف انايا الشكل ونخاف ماشي ما نخلطوش. تحفظوا لي كاين ومن بعد انايا نروح نعاود لها نكتبو هنايا. جو برون اون في بلونش نكتب هنايا نبدا من واجبي هكذا. دونك نخلي لي هكا دي بوانتيي ومن بعد الفاصله ندير لماذه هاوليك من ومن بعد نخلي هكذا دونك ندير هنا بوان. دونك نعاود نولي هنايا نكتب هذا طلب العلم هكذا ندير دو بوان ندير هكذا. سي كوم دي فلاش هنايا سي كوم دي فلاش. بيان سور نبدا هنايا نكتب لو تيتر الاسلام يحث على العلم. دونك سي لا ميم ميثود كيزوتيليز مع التربيه المدنيه مع كاع المواد الاخرى التربيه العلميه مع كلش. دونك هكذا تكون شارب لي فلاش ومن بعد هي تروح نعطي لها نقعد مع قدامها تعاودهولي. كي تكون شفت على كلش تريبونديني، كي تكون ما شفتش نعاود نرجعها الكراس نقولها راجعي مليح. بيان سور الكراس هذا نحلها هكذا ونجيبوه هنا قدامي اللي توش با. كي يكون عندها البروبليم نعاود نحلها لافاي نعطي لها الكراس باش ترجع مليح حتى تفهم يدخلها الكور بيان. كي تخلص نشد هكذا لافاي هذه نخليها معايا نروح نولي حتى عندها نقولها دوكا عاودي لي الدرس هذا كيفاش حفظتيه. باغ اكزومبل الصلاه عبادته هي تبدا تهضر لي. بيان سور كي تكون عندها دي بتي بروبليم نعاود نعاونها. لا دوزيام فوا ما نعاونهاش اللي توبليجي تعاود تريفيزي مليح باش تحفظ. باغ اكزومبل صلاه الصبح ركعتين، دونك لازم تكتب لي هنايا صلاه الصبح ركعتين هكذا صلاه الصبح ركعتين بعد دير هكذا لا فلاش ركعتين دونك تكتب لي هنايا اثنين دونك هكذا ومن بعد نقول لكم المغزى هذا كي نشوف بلي هنايا حفظت مليح حفظت الشفهيه مليح نعاود لها كتابيا باش يدخل مليح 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 في راسها. ديك الساعه نروح نعطي لها لي كيد هاولي كيفاش ندير دابيتود. نروح التربيه الاسلاميه الكيد هذا الثاني جميع المواد الثاني جلي يوتيليزي. حبيت نفاسيليتي شويه معكم لي شوز باش نقول لكم الحوايج لي يوتيليزي كي سون بيان. دونك هاوليك
كيفاش ندير هنايا. دونك نروح باغ اكزومبل السوجي هذا الموضوع الثاني التربيه الاسلاميه، اضع سطور تحت الكلمات، ومن بعد هنايا كاين الحلول. انايا ديال الديبي والله غير ما فقتش، ما قلتش لبنتي بلي كاين لي سوليسيون، ما قلت لهاش بلي كاين دي سوليسيون، دونك ما على بالهاش بلي كاين دي ريبونس. ابري وقيلا جو سي با افيك سون فرير ولا سون با قالها نشوفوا لا سوليسيون هنايا، دونك سي بور سا ولات تعرف بلي كاين لا سوليسيون. دونك سي بور سا قلت لك تبعي مليح ولادك. ابري كي نعطي لها ان سوجي هكذايا خصها ملي تروح لا شامبر تغلق الباب زيرو تكوبيني لا ريبونس ديريكتومون، ونخلع كيفاش تجي لا ريبونس لي هذيك مع هذيك. انايا كنت لا بروميير فوا كنت نيه وطلع بيان الطفله هذه تحفظ غابي. ابري سا جي با شكون اللي عطاني هكذا اون جيفل هكذا، تبعتها جيت تروفي بلي كان غوكان لا سوليسيون. دونك كيفاش ندير هي صغيره انا كبيره كيفاش ندير مع هذه. سي بور سا جي ليدي نجيب هادو من لا ليبريري دي ريغلات هاوليك كيفاش ديري هكذا. سورتو انا نهضر لهادوك بور تو الموند بور توت لي فام. قلت لكم حبيت نبارطاجي كاع لي بروبليم نتاعي معكم، لي سوليسيون اللي لقيت. دونك ديري هكذا مدام، ديري هكذا لي ريغلات هكذا وهكذا، تشري تجيبيهم من العلبه ماشي حاجه غاليه 2000 ولا هكذا هكذا. نخلها مليح نخليهاش مليح فوالا. لازم تبوس هاوليك باسكو لا بروميير فوا جي اسيي دو لا غرافي، من بعد قطعني الليفر، عاود جي اسيي ندير سكوتش، نعاود تقطعني. جي بوزوان دي لوسون باسكو انايا ما نعرفش 100% دي لوسون. قلت لكم البروغرام اللي ريش. دونك كيفاش ندير لها هكذا. دونك هي ما تعرفش تنحيو برضو، لا سول بيرسون اللي تعرف اون بيرسون كبيره باسكو سا دوموند اون فورس فيزيك هنايا. دونك هاوليك كيفاش نعطي لها تقرا. هنايا سي لي سوجي، هنايا سي لي ريبونس. بيان سور القاعده هنايا قدامها باش نشوف كيفاش دير. جوست كان حبيت نولي تاني اون اوتر شوز. دونك انايا كي نعطي لها السوجي هكذايا كي تريبوندي لي هي واش نقول لكم جو برون ان ستيلو روج. لو ستيلو روج جو سي با ولا قاعدكم نتوما في راسكم باسكو انا قاعد لي في راسي. الستيلو روج عنده هبه يخافوا كاع لي دونك حبيت كنت نهضر جو سافي با بليك لا قلت لكم كي دخلنا نهضر ما نخرجوش. جو سافي با بليك لا فيديو تاعي ليسباس نتاع البورطابل تاعي الى فيني. دونك جوست برك باش نهضركم فيت في برك. قلت لكم هاويك جي لابيتود راني امبريمي لي سوجي في السيت هذاك اون سي ايدوكاسيون. هاوليك www اون سي ايدوكاسيون ولا غير السيت هذا يا دي لوسون يا دي سوجي. وثاني كاين بزاف لي سيت مدرستي في البيت كاين دي سوجي. كاين اللي ما يعرفش يعني يتبع بيان البروغرام يلقى دي سيت كاين السوجي مع لا ريبونس يكتب لهم برك يبعثوا له سي اون كيسيون. اللي ما يعرفش كاين توجور اون سوليسيون يروح للسيبر كافي يقول هذوك لي جورني راهم هناك الله يبارك قافزين يقول لهم امبريميني ان سوجي تاع سنه ثانيه السوجي تاع سنه اولى ومع اون ريبونس. دونك يفا امبريمي يوصل للدار يعطي لوليدو السوجي هذا يفا لو تريتي يشوف لا ريبونس هكذا. بيان سور كاين دي بتيت زيرو مي دي بتيت زيرو ماشي دي غراند زيرو. déjà ولا جاب لك وليدك 8 7 سي كيك شوز. دونك قلت لكم il faut regarder comme ça le sujet la réponse. دونك انايا هنا اللغه العربيه هنايا سي رياضيات انا اللغه العربيه. دونك je vais essayer de les donner à ma fille. قلت لكم كي تخلص comment je fais d'habitude هاوليك قول لهم تريبوندي لك بالكريون دو كولور باش كي ديري لها بليكسيفو كي تكوريجي سيفو ديرها هنايا لا كروا بالغوج. دونك هكذاك من بعد تعاود تكوريجيه اون دوزيام فوا ومن بعد تقرا لك لا ريبونس كلا ريبوندي باش تبقى لها في راسها. غدا قلت لكم il faut essayer de notifier تعطي لهم une note pour les enfants ديالكم. كاين دو ميثود بلا حبيتو. دونك انا كيفاش ندير كاين هادي قلت لكم ترسم راس دير عينين ان بوين 3 بوين ولا راهي تضحك سا فو دير تري بيان تري بون ريبونس. كاين هادي ولا دير لها الفم تاعها لتحت بليك ما عجبتنيش لا ريبونس دونك سي با اون بون ريبونس. ولا سينون ديريكتومون ديروا له 7 على 10 8 على 10 10 على 10 هاوليك
ونقولها لاباس جيد جدا. واصلي شوفوا انايا بهدلت كلشي بالكريون، مي معليش انا ليسونسيال بنتي تقرا يخلص العام نحب نعطيهم ولا خلاص نرميهم سي سا. شوفوا كيفاش الموعظه كيفاش عطيت لها. ودي فوا هي اللي تنوطي روحها، هي نقولها شوفي ولا تستاهلي 10 ديري 10 ولا تستاهلي 7 ديري 7. دونك هذه تشوكيها شويه كي نقولها بلي ما حفظتيش مليك. دونك شوفي شحال جبتي 5 جبتي 6 ستون فخا شويه كي لا شوكي شويه. شوفوا هنايا جبت كلشي جوست. دونك قلت لكم 10 على 10. ومن بعد بيان سور نحي لا ريغليك هذيك ندير لا كوريكسيون معاها. فوالا كي نعطيها السوجي نعطيها هكذا نكون قدامها. دونك على فاكين نروح نكوريجي معاها هنايا اونصون ونشوف وين دارت لي زيرو وين لي كوندات بيا. دونك دقيقه برك نشوفوا لا ليسباس نتاعي نو مازال شويه. دونك جوست برك حبيت نباسي الميساج il faut être patient avec ses enfants. دونك انا سي مون 3 دونك دي او دي با حتى وين وصلت النتيجه هذه معاهم اوني توبليجي بلي سويف. بجوست برك باش نقول لكم بليك الحفاظات تكون اجور. لازم وليدك شاك جور يدخل للدار يحفظ 1 اور. الشيء اللي كتبوا يحفظوه هذاك النهار وتروحي نتيا بيان سور فيريفي. الويكاند هكذاك الجمعه تاخدي وليدك 2 اور ديري له اون بتيت ريفيزيون. اون بتيت ريفيزيون على تو لي شوز. تنحي الكارطابل نتاعو تنحي لي كايي تشوفي تقراي. دونك تقراي ماشي ليسونسيال ديري الشغل تاعك في الدار. جو سي بليك سي ديفيسيل سورتو لي فام كي ترافاي كيما انايا مي جو سوي اوبليجي. سي اون بيريود تجوز دي فوا ندير شغل دي فوا لا نديرو. ليسونسيال سي ما في لي فاكونس نديرو. دونك ما عليا نقول لكم انا بروشين فيديو بالك جي ترو بارلي على لا بروشين فيديو ان شاء الله. حبيت برك تاخذوا المثل تاع هذاك المراه رجل عظيم. دونك وراء رجل عظيم امراه عظيمه. جوست كان باش نزيد لكم لا ديرنيير انفورماسيون. هذاك اللي يماه تشدلو الكايي وما قراتش. Il a soutenu son doctorat à l'université. Il a fait une thèse de doctorat. À la fin, les remerciements, il a insisté à dédier la thèse de doctorat en biologie pour sa mère. C'est pour ça qu'on a عرفنا l'histoire هذه. Tout le monde عرفها. هو اللي هضرها لنا en personne. قالنا بلي كيما ما قراتش شوفوا وين وصلتنا. Donc à la prochaine vidéo. J'espère que la vidéo تاعي عجبتكم. Allez, merci. Au revoir.